مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. La recette اللي انا حنديروها اليوم كيما راكم تشوفوا، انا حنديرو كسره ولا كاين اللي يقولها الخساس، وعندي نديرو شليطه معاها. نروحو نشوفوا الكسرة تاعنا. نجيبو مغرفه سكر ما تكونش معمره بزاف، مغرفه كبيرة ما تكونش معمره. نجيبو مغرفه تاع الملح. هنا انا عندي 3 كيلات تاع دقيق، وعندي نص مغرفه تاع خميره، ما نديرش بزاف الخميره باش ما تخمرليش. هنا ما نديرلكمش les mesures exactes، كل واحد يدير كيما يحب. انا la recette تاعي تاع اليوم beaucoup plus c'est حنوري لكم كيفاش نديرو شليطه، parce que حنا les Algériens كامل نعرفوا نديرو الكسرة وكامل ننجحوا فيها، وانما شليطه كاين اللي يدير الحميس وكاين اللي يدير شليطه. واليوم جبت لكم la vidéo معها الكسرة. هنا اني حندير un mélange بين زيت زيتون وزيت normal، قيس نص كاس، انا عيني ميزاني، نتوما ديروا نص كاس. واللي يحب يديرها غير بزيت زيتون يديرها بزيت زيتون، واللي يحب غير زيت وحدها كيف كيف، ولا un mélange كيما راني ندير انا. هايليك نبداو ندخلو هذيك الزيت كامل في هذاك الدقيق اللي عندنا، ونبداو نبسو فيها هكذا غير بيدينا. هايليك كيما قلت لكم الكسرة كامل نعرفو نديروها. كاين اللي يزيد لها la levure chimique تاع الحلوة باش تجي plus croustillante، انا ما درتش. هكذا ندخلو مليح هذاك الزيت، لازم نقيسو كامل هذاك الدقيق تاعنا. هنا كاين اللي يدير لها تانيك سانوج au choix، اللي يحب يزيد لها هاد الامور يزيد لها هكذا. ونجيب الماء دافي ديالي باش نبدا نطم العجينة هكذا. نروحو غير بالعقل، ما نرموش على ضربه الماء، ونبدا نطم فيها كما راكم تشوفوا غير بشوية. هكذا نقعد نزيد غير بشوية، ما نرميش الماء على مرة. انا هنا كيما نصيبش واش نطيب، ولا ما نحبش نطيب، ولا نكره طواجن، نجيب شوية دقيق ندير كسره الله الله، ونزيد معاها شوية شليطه حارة، ونجوزوها بالبينة وحنا تعشينا والحمد لله. هكذا انا بدات تنطم. دوك نعاود نرجعها فوق طابله باش نعجنها شوية. هكذا نحطو كامل هادوك اللي يقعدوا لنا. والماء عينك ميزانك تانيك، ولا شتيها vraiment بزاف يابسة ماهيش تتعجن معاك، شمخي صباعتيك غير بشوية وكملي اعجني برك. ما لازمش يغلبنا الماء، parce que كان يغلبنا الماء انا حين نولو نديرو خبز طاجين. هكذا نعجنوها يا ربي واحد 5 دقائق ونحبسو. انا هنا راني نطم فيها، مازال مانيش نعجن. دوك نبدا نعجن ونبدا نزيد الماء غير بشوية. كما قلت لكم نشمخ غير صباعتيه ونعجن، ما نديرش الماء داخل العجينة. Voilà هكذا نكمل نعجنها. هنا الناس اللي راهي تشوف la vidéo هذه خرجت لهم وشافوا la chaîne تاعي وعجبوكم les recettes، ما عليكم غير ديروا abonner وتكليكيو على كلوش باش يلحقوا لكم كامل les recettes اللي راني نبارطاجيها معاكم. هكذا نكملو نعجنو. كما قلت لكم ها شوفوا راني نشمخ غير بشوية هكذا هكذا باش ما يتشمخليش العجين بزاف. Voilà حاجة خفيفة ماشي بزاف. هنا راني نعجن 5 دقائق مضبوطة كما نقولوا، باش نروحو نخليوها ترياح، ماشي بزاف تانيك، واحد 15 minutes maximum 20 minutes. هاي ليك نحطها نغطيها ونروح نوجد شليطه تاعي. هامليك عندي زوج حبيبات طوماطيش وفلفل يكون لازم حار، نحطهم يتشواو. هنا مور ما شويتهم نحيت لهم القشرة، طوماطيش عصرتها مليح، الفلفل كيف كيف. هنا هذه هي شليطه تاعنا، نديرو غير الملح وزيت الزيتون. هنا كاين الناس اللي يديروا الثوم، احنا ما نديروش الثوم، نخلوها هكذا. صدقوني هاد الشليطه شحال بنينه، بزاف بنينه. ما احنا الحميص ما نديروهش هذاك اللي يشوي الفلفل ومن بعد يعاودوا يرجعوه في النار، يزيدوا له الزيت، يزيدوا له les épices، ما احنا هذاك ما نديروهش. هذه هي الشليطه تاعنا اللي نديروها، تجي كلش مشوي، فيها juste الملح وزيت الزيتون. وهنا كي نرحيوها غير بشوية، ما لازمش نعبزوها على الغوبو. ونروحو نوريها لكم في les assiettes كي نحطوها هكذا، ما نرحوش بزاف. هاي ليك راني حنزيد لها زيت الزيتون، شحال بنينه. Bon لازم تجي حارة، الناس اللي ما تحبش الحار نقدر نقول لكم ديروا فلفل حلو وزيدوا فلفل حار، mais هي لازم تجي هكذا حارة، غير فلفل حار وطوماطيش ومعمره بزيت الزيتون. Vraiment بنينه بزاف، جربوها على ضمانتي ورجعوا لي la réponse. انا نروح ندير الكسرة تاعي باش نحطها طيب. هاي ليك هنا pour les débutantes حبيت نقول حاجة بالك ماشي كامل اللي يقولوها. كي تجي حتحلي الكسرة تاعك، saupoudrer شوية le plan de travail تاعك بالفارينه، لاخاطرش وحده كي تكون جديدة في الكسرة ما تترفدلهاش. وانا من الناس اللي كي نديرها ما تترفدليش facilement، je suis obligée ندير شوية la farine من تحت باش تجيني سهلة الخدمة. هاي ليك انا نحبها رقيقه شوية، حطيتها طيب ونتلاقاو في صحن تقديم نشوفوا la recette تاعنا. هاي ليك شوية البينة، هاي ليك شليطه تقتل تهبل. هاي ليك الكسرة تاعي جاتني بنينه، خفيفة ماشي خامره بزاف، croustillante. ان شاء الله تجربوا la recette هذه تاع الشليطه ونتلاقاو في recette واحدة اخرى ان شاء الله. سلام.